عظمة الله لا يعلمها إلا هو، ولكن الله جل في علاه يدلنا على عظمته بقدر ما تتسع له العقول، وإلا فإن عظمة الله لا يحيط بها ولا يعلمها إلا هو سبحانه وتعالى. من هو الله؟ الله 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 هو الرب، هو الإله، هو الواحد، هو الأحد، هو الرحمن، هو الرحيم، هو الملك، هو القدوس، هو السلام، هو المؤمن، هو المهيمن، هو العزيز، هو الجبار، هو المتكبر، هو التواب، هو الواسع، هو الكريم، هو العفو، هو القدير، هو اللطيف، هو الخبير، هو السميع، هو البصير، هو النصير، هو القريب، هو المجيب، هو الرقيب، هو الحسيب، هو القوي، هو الشهيد، هو الحميد، هو المجيد، هو المحيط، هو الحفيظ، هو الحق المبين، هو القهار، هو الخلاق، هو الفتاح، هو الودود، هو الغفور، هو الرؤوف، هو الشكور، هو المتعال، هو المستعان، هو الوهاب، هو الخفي، هو الوارث، هو الولي، هو القائم، هو القادر، هو الغالب، هو القاهر، هو البر، هو الحافظ، هو المليك، هو المقتدر، هو الوكيل، هو الكفيل، هو الكافي، هو الأكرم، هو الرزاق، هو ذو القوة المتين، هو غافر الذنب، هو قابل التوب، هو الملك جل جلاله.